بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. هذا القرآن الكريم منزل إلى محمد صلى الله عليه وسلم، صلوا على النبي. كاين السويديين للأسف حرقوا لنا هذا المصحف، هذا المصحف الشريف الذي نزل على محمد صلى الله عليه وسلم. الله يبارك فيه 60 حزب، ما شاء الله. ربي سبحانه وتعالى يعاقبهم إن شاء الله، وربي إن شاء الله هذو السويدين اللي حرقوا المصحف وربي يحرقهم في الدنيا قبل الآخرة. نحضر كلمة خاصة الترك، تركيا داروا مظاهرات. احنا العرب normalement نديروا، خاصة احنا في الجزائر، أرض مسلمة، أرض طاهرة، أرض الشهداء. رسول الله أهين، الرسول صلى الله عليه وسلم أهين، قرآن يتحرق. ربي يحرقكم، ربي يعطيكم إن شاء الله الشر، إن شاء الله يا ربي يحرقكم في الدنيا السويديين، خاصة اللي حرقوا المصحف. المصحف هذا كلام الله من 7 سماوات، كلام الله. احنا مسلمين، الإسلام، يعني الإسلام، راني نهضر على الإسلام، كل القرآن، قرآن، قرآن، قرآن ربي وكلام ربي يتحرك. normalement واحد السويد، نديروا لهم حل، نحرقوهم، نديروا لهم حاجة. سبحان الله، راني نهضر على كلام ربي سبحانه وتعالى. لعنة الله عليكم في الدنيا قبل الآخرة، لعنة الله عليكم في الدنيا والآخرة. أنا نقول كلمة برك وش نقول لكم قبل ما نقولها، صلوا على رسول الله، صلوا على رسول الله، صلى الله عليه وسلم. القرآن هذا كتاب الله، كتاب الله. ربي يهديهم ويهدي كل عاصي، وربي يحرقكم السويد، وربي يحرقكم، وربي يحرقكم. هذا القرآن الشريف هو الإسلام، هو الإسلام. وآخر كلام، ربي يحرقكم السويديين.